السلام عليكم الاخوان، بونسوار توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك قبل ما نبدا الفيديو تاع اليوم اللي غيكون ميركودي لو 7 افريل 2021، المهم جايبين فيهم واحد الكاتيجوري اللي هي معروفه منهم دافيد سون ديبون، مكاينش اللي ما كيعرفوش. بطل العالم، يعني كلاسا دوزيام راه هو بطل العالم كنعتبره. دونك عطلنا شويه الفيديو، كان عندنا ما يدار، كنا خارجين جينا تفرجنا في الماتش. سال الماتش عاد نشوفو معكم فيديو بسرعه وبعجاله. قبل ما نبداوه ما عندي ما نقول على الكينتين تاع البارح، لان راه حطينا لكم ديزوردر مالغري لي بارطون بزاف، مي كان خص يكون حسن الاختيار وحسن الاستماع وصافي الفيديو. بالنسبه لبنادم اللي كيلعب طويل راه يقدر يتخلص. مالغري جروب تاعي اون لي كينتي لعبنا دي زيكس توتال ما جبناش، ما كاين والو. والكورسات تاع اليوم كنقول انايا 80% مخدومه. الناس سات ان 14 كانوا هما لي باب ديال الكورسه، ما بان حتى شي واحد فيهم. يعني قضيه شويه غريبه، داك 12 ديال الهي هرب على البديه، تبعوه الاخرين ما طلعوش كاع. ودونو بارطون غالبا ما كيخدموا لا كورس. واللي يقدر يتخلص معايا من الفيديو البارح كنقول له بصحته هنيئا له. حنا بالنسبه للعب نتاع اليوم تخلصنا في الجيمليات كما القاعده. دونك هاد الجيملي رينو 3 كورس 3 دار 112 درهم. انا كنعطيه للجروب نتاعي بور دي فوا الفوق. وبالنسبه لي انا راه كنلعبو مره باش تبقى عندي البروف ديالو، حيت انا مخلص في 30% ديالي من عند الدراري اللي كيخلصوا الشهر ديالو. دونك ما كاين لا شنو ورك. هذا الكوارتي ما سافناش فيه الحظ، دينا فيه بونيس 3. دونك هذا جيملي جوج 4 السايك دار 56 درهم. هذا جيملي جوج 4 7 دونك دار 20 درهم. 7 راه كان دار 4 ايام تفرجت في لاكورس، كنا طامعين فريدو. دونك جانا جيملي. هذا جيملي 5 7 عطيت للدراري بور لاغان ولا بلاص بور 20 فوا الفوق، قلت لهم حيت كانت مسوق راهو عريانه وعرفتها ما غتخلص، دارت 24 درهم في لابلاص. وهذا جيملي يعني 5 4 السايك تاعي فرينيون 3 كورس 2 دارت 38 درهم. هادو هما الجيمليات اللي لعبت للدراري، ما زدت عليهم حتى شي جيملي اخر حيت هما اللي تقت فيهم. دونك هادي كتبقى كنعرفكم على الجروب شنو كنلعبو. ونشوفوا الكينتي ديالنا نتاع غدا ان شاء الله. 3100 متر 60000 ديال الاورو كروسه في انجير. دونك اون كومونس افيك لو نيميرو 1 دلتا فاك. عاود دير المونتير اونطري غاي لونترينور راماج لو درايفر كولارد اونغار دو 8 طون سي مور. على حساب هاد لا رونطري بلا ما ندخل ليه بلا ما والو. هادو عاودان كنعرفهم، غنزرب معكم شويه في الفيديو وغنعطيكم برونوستيك نتاعي. دونك لو نيميرو 2 سي ايشو دو شون ليسي. دونك ديفيري دي 4 on garde 7 ans, l'entraîneur blotte, le driver Tony Le Beller, عنده premier, sixième, troisième, quatrième, sixième et troisième في لا ميزيك ديالو. بلا ما نشوفو معاه من شكون ضارب وشكون هادي. لو نيميرو 2 سي ان اوتسايدر غدا pour moi. Et on continue avec le numéro 3. C'est Favorite Flying. Donc, déféré postérieur, féminin de 6 ans, l'entraîneur طوغيل، لو درايفر بيير فيرفا. بالنسبه ليا هاد العود هذا عنده تروازيام ساتيام سيزيام نافيام في لا ميزيك ديالو، عوده عفوا 3100 متر. واش كديرها واش ما كديرهاش؟ غدا ركزوا معايا شويه في الفيديو راه تقدروا تخلصوا. هادي 2875 دو سبارطون وي بارطون اي دو سبارطون. بالنسبه ليا غندوزها غدا، غنحاول نعطيكم كينتيها فشي 6 العودان ولا فشي حاجه فحال ما هكا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 4 سي كريستال دي لابان. دونك لا فامي لابان ما كاينش اللي ما كيعرفهاش، اني با ديفيري دي 4. و بالنسبه للطروه خديناها في طوكار كما قلت لكم. عاد ندوزو الكريستال دي لابان. لونترينور مارميون، لو درايفر ويلز، ديفيري دي 4. دونك ساتيام سانكيام دوزيام زيرو كاتريام دوزيام في لا ميزيك نتاعو.
على حساب l'entraîneur ديالو وراكب ليه الويلز c'est un favori pour moi. Donc le numéro 4 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 5, c'est Duc des Lapins. Donc l'entraîneur Marmillon Jean-Pierre, le même entraîneur ديال 4. On garde 8 ans, il n'est pas déféré. هنا كنشوفو داير المونتي عنده واحد 5e في 6e فلاتلي. Mais c'est mort pour moi غدا. Et on continue avec le numéro 6, c'est Colt DSR. Donc l'entraîneur Lagadec R, le driver Franck Lagadec, mâle de 9 ans, il n'est pas déféré. توا المونتي 8e مونتي 4e 7e 5e. دونك هذا بالنسبه ليا كيبقى في اتونسيون على حساب سي ان مال. لي مال كيكونوا مزيانين في مسافات طويله غناخذو لكم في attention le numéro 6. Et on continue avec le numéro 7, c'est Bleu Ciel. Donc l'entraîneur Maurice, le driver Bod, Onger de 10 ans, Shibani, يعني كبير فلاج. بالنسبة لي عنده ديستانسي في المونتي 0 0 0 8e 0 et 5e 6e في l'athlé. Donc هاد العود بالنسبة لي مور غدا. Et on continue avec le numéro 8, c'est Belouis Mabon. Donc déféré intérieur, femelle de 10 ans. L'entraîneur derrière, le driver derrière le même. Donc 6e, 7e, 6e في المونتي 6e, 5e qui der ما بين المونتي وما بين l'athlé. Pour moi demain c'est un tocard. نلعبو لكم كتوكار. Et on continue avec le numéro 9, c'est Diamant de Très Bat. Donc l'entraîneur Montuil, le driver même, on garde 8 ans. Donc 8e, premier في المونتي 4e في المونتي عاود كيبقى ديال المونتي فلاتلي ديما كيجي بعيد. Donc c'est mort pour moi. En plus de ça, il n'est pas déféré. Et on continue avec le numéro 10, c'est Beau de Grémont. Déféré des 4, Onger de 10 ans. Donc l'entraîneur Franck 1, le même entraîneur, le même driver. Distancé avec distancé في المونتي. على حساب هاد لي كورس لي داير يعني ما كيقنعوناش. هنا 3550 متر راه دار فيها واحد 6 على فافوريت كما كنشوفوا. دونك هذاك فافوريت خديناه كطوكار، هذا غناخدوه في اتونسيون لو نيميرو 10. Donc on continue avec le numéro 11, c'est Dreamberger. Déféré des 4, l'entraîneur Jean-Michel Bazir, le driver Alexis Abrevard. Donc 0 3e في المونتي. هاد العود كيبقى ديفيري غدا. دونك ديال 2100 2925 يعني ما عندوش اشكاليه في المسافات كما كتشوفوا كيبلاصي. دونك لو نيميرو 11 بور موا دومان سي ان اوتسايدر. كاينين العودان بغينا نخليو لكم شي 6 مي حتى الاخر وغادي نعزلهم لكم من عندي. Et on continue avec le numéro 12, c'est Bleu de Lundi. Donc l'entraîneur Cherdam, le driver Marie, on garde 10 ans, il n'est pas déféré. Marondé 25 متر. هنا كتبدا لا روندمون دو 25 متر. بالنسبة لي هاد العود هذا كيبقى خصنا ندخلو ونشوفو المزايا ديالو والخصائص، واش كيروندي واش كيدير 300. هنا 2100 2480 2900 كما كتشوفو كان مروندي جا غدا راها 3000 طايح مع المسامر. دونك لو نيميرو 12 بور موا دومان سي ان طوكار لي يقدر يدير المفاجأة وصافي ما نعولوش عليه بزاف، او نقدروا ناخدوه في اتونسيون مع الاخوان اللي خديناهم في اتونسيون. دونك بالنسبه اللي كيسمع الفيديو هذوك اتونسيون راه ماشي شي حاجه اللي غادي تخلعنا غدا بزاف، يعني اللي كيدير باز راه يزيد عليهم 12 درهم وصافي. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 13 سي فالوكا جا هيندو. دونك هذا هو شارك في البري داميريك. هاد العاود كيبقى مال دو 10 ans، ان ني با ديفيري ديال جون ميشيل بازير غيدي
Jean-Philippe Monclin. دونك 0 4 0 8 اي 0 في لا ميزيك نتاعو. هاد العود كيبقى خاسر مع دورغوس دو غيز. دونك بالنسبه ليا غدا الله يعاونو غندوزو غنشوف لو نيميرو 14 سي دورغوس دو غيز. دونك لونترينور جون ميشيل بازير. لو درايفر هاد كونغارد 0 برومي ما كيخسرش. هاد العود راه كيمشي مديفيري غدا غادي ما مديفيريش كتبقى عليه واحد علامة استفهام كبيرة غدا هاد ال14. ونقدروا نزيدوه ورا الاكس هو صراحة. ف اتونسيون غدا راه واخا هكا الكورسة راها في الاول حقرتها مي راها صعيبة. دونك هاد 14 في اتونسيون حدا الاخوان اللي في اتونسيون ولا دوك اتونسيون ما تفوتوش عليهم 12 درهم. Et on continue avec le numéro 15, c'est Boxy Malon. Donc l'entraîneur Philippe Ayar, le driver Franck Nevar, déféré des 4, on garde 10 ans. Deuxième, premier, troisième, premier. Donc le Boxy Malon جاي يتضارب مع دافيد سونديبون غدا على لا كورس. بالنسبة ليا كيبقى من الأحسن الخيول هنايا مالغري خاسر مع داك العود ديال بازير. هو بازير غدا يقدر يخسي جوج عودان. مالغري داك الخسرة غادي ناخدو ليكم كفافوري. دونك لو نيميرو 15 سي ان فافوري بور موا. انا علاش وليت كندير لكم داك اتونسيون داك فافوري وطوكار وداكشي حيت بنادم كيقول لي كتقتل العودان بزاف يعني كاع اللي فيهم الريحه راه كنخليهم الله يجعلهم يكونوا بزاف. Et on continue avec le numéro 16, c'est David Sondépon. ما كاينش اللي ما كيعرفش هاد العاود غيديه نيكولا بازير. دونك l'entraîneur Jean-Michel Bazir مال دو 8 ans. انا حسبني غيديه بازير و ميم ديفيريش بليس دو سا. هاد العاود كيبقى ديال 2700 متر كيفوتها 2850 و كيعرف يديها بازير. بالنسبه ليا غدا لو ريسك اللي كاين هو غنقتل لكم لو نيميرو 16 دافيد سونديبون. ما عنديش انا ما نلعبوش هكا. غادي نكونوا سالينا الكينتي ديالنا وختمناه ب 3 4 5 6 النويمرات ديالي غدا اللي غادي يكونوا هما اللي تلعبوا نيت. الاخرين اللي في اتونسيون سوقهم خاوي. دونك هكا غادي نكون ساليت الكينتي ديالي. واهم خطوه اللي درت لكم قتلت لكم دافيد سونديبون غدا راه ما كاينش. بون شانس اتوس اي ميرسي الله يعاونكم الاخوان. كنتمنى كلشي غدا يقدر يتخلص معانا. وداك دافيد سونديبون غنلوحو لكم حتى هو في اتونسيون مع الاخرين. وانا غدا راه ما غاديش نلعب الا جا غنخسر. الله يعاونكم الاخوان. بون شانس و بسلام عليكم. كان معكم جروب اون لي كينتي اللي ما كيدوزكمش وديما كيصايب الفيديو نتاعو. نتمناو لي لايك الفيديو نتاعنا البارطاج اللي باقي ما تابوناو وفعل الجرس. وبون شانس اتوس والله يعاونكم.